على بالي بلي يزيدوا زوج اهداف ولا. مباراة والله كانت في متناول المنتخب الوطني. في الشوط الاول جرينا كما كان الحال. معليش راطينا المباراة، راطيناها في الشوط الاول. مباراة الجاية صعبة بزاف ولكن تعادلنا خير من خسرنا. match deuxième صعيب اكثر من هذا، ماشي سهلة. les joueurs شوية حرارة، ماشي هكذا تلعب coupe تلعب هذا الشيء، لا لا. حنا جينا سيبورتيكم voilà معاكم. جينا لنا كوت ديفوار، ان شاء الله نصر المنتخب الوطني، ان شاء الله نربحوا اليوم 3-0 ورانا راح la victoire، ان شاء الله نجيبوها ونقولوا لكم بخير ان شاء الله ونديروا الحفلة. 1 2 3 viva l'Algérie. جينا لنا كوت ديفوار، ان شاء الله نصر المنتخب الوطني، ان شاء الله نربحوا اليوم 3-0 ورانا راح la victoire، ان شاء الله نجيبوها ونقولوا لكم بخير ان شاء الله ونديروا الحفلة. 1 2 3 viva l'Algérie. إذا فشلت تشكيلة بلماضي في حصد النقاط الثلاث والانطلاق بقوة في كالي الكوت ديفوار، وتنتظرها مباراة قوية بعد 5 أيام أمام بوركينا فاسو والمنتخب القوي من ملعب السلام. واكي محمد حسام الروش، شاشة نيوز.